الو، ويلي ويلي. Hi. Oh, wait, sorry. Hold on. Sorry for yourself. اويلي اويلي، finalement. Hi، لاباس عليك؟ بخير؟ هذا ال compte ديالك؟ وهذا no، ال compte ديالي الثاني ماشي عملنا like ماشي active فيه. واش باغا تعاودي لينا؟ Okay، so انا ساكنة في امريكا، في نيويورك، ومزوجه امريكاني. يلا تزوجت بما كاملاش 5 شهور. شحال باش كتعرفيه قبل؟ نعم؟ شحال انت كتعرفيه قبل ما تزوجي؟ كنعرفو بحال، non، ماشي normalement، صراحة ما كنتش كنعرفو بوحدو، كنت كنعرف بزاف صراحه. كنت مع كنت دايرة ديك القضية ديال فهمتي اللي غيطيح غنربي في الشبكة. بزاف، غنربي بزاف واللي صدق مرحبا، tu vois. هادشي اللي كنت دايرة normalement. انا كنت جيت هنا قرايه F1 student master. يلا تخيلي معايا، يلا وصلني اليوم الدبلوم ديالي MBA، يلا خديته، كنقرا في مبروك عليك. وانتي غير جارتي، علاش مشى لك ال réseau؟ ويلي، راه دخلتني appel بحالك. ما علينا، هذا راجلي طلع ليا في راسي، انا هاربه منه. Donc جيت قرايه وكل شيء، وعندي عائلة ديالي صراحة هنايا، mais وكنت معاهم في الاول وكل شيء. Après مشيت سكنت بوحدي، حيت راك عارف، المهم ما عرفتش كاع المغاربة بحال هكا، راك عارفه شوية toxique، فاش كتجي يلاه بلاد جديدة كيخافوا عليك بزاف. شحال من عام كنتي في ميريكان؟ More than 5 years؟ I went from this Yes, I am. to this. I chose a complementary palette to enhance visual hierarchy. I'm a graphic designer, and a few months ago, I'd never tried one-on-one English lessons before. But then a colleague told me that people have progressed up to three times faster learning English on Preply. I first took a tutor from Australia to get used to different accents. After a few months, I could feel real progress, especially in speaking. I had to present a project to international clients, and it went so much smoother than I expected. Learning to make mistakes and just keep going really helped me gain confidence. Find a tutor that fits your goals on Preply. Years؟ لا، قل قل، يلا دابا عامين ونص. علينا ب style English اصاحبتي، قدك قدك جينا كارة. صافي، شوفي، انا كنهضر بالشلحه، بالعربيه، français، anglais، اللي بغيتي والله. شوفي شوفي stressée. قالت لها. والله لا شوفي stressée، شوفي لا stressée. شوف، انا كنسمع عليك بزاف، انا صراحة ما كنعرفكش شحال هادي، ما كانوا صحاباتي ديما كيقولوا لي كيحماقوا عليك، و dernièrement بديت كندخل كنسمع les like what you say، واش كيفاش style de vie ديالك وال mindset ديالك، ما يمكنش، واعر واعر بزاف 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 بزاف. Thank you so much. واعر بزاف. عرفتي فاش كتلقاي مغربية وعندها واحد ال mindset بحال شي بحال شي انا راه. هي وكيفاش كتفكر، like it's a big inspiration، فهمتي؟ انا باغا نتانسبيرا منك. Donc قلت ما عرفتش واش مايا هي مزوجه امريكاني ولا لا، donc خصني نقول لها انا شنو واقع ليا. من الاخر انا تزوج، ما عرفتش واش هاد الفيز كاين كاع في امريكاني ولا لا، mais صدق راجلي fag، you know what I mean، fag. من الاخر زامل زامل، هو زامل. انا je savais pas، je savais pas هاد القضيه. بلاتي، دابا انت هاد l'avance وهاد الجهد كله ما جربتيهش قبل؟ لا، c'est ça le problème، حنا الشلوح ديالنا، هاد العقلية ديال الشلوح، ولا ما ديريش هادي، ما ديريش هادي، و tout à fait زعما ما كنت عمري ما كنت سمعت شي واحد. هات بلاتي، اولا يستحيل ميريكاني كابر ميريكاني تزاد ميريكان يتزوج بك وهو ما مجربكش. اذا هو بغى يتدرق فيك حيت باقي عنده العقد، معقد من شي جهة. شحال مقوده انت. ما كاينش ميريكاني، ما يمكنش ميريكاني مزيود في ميريكان يتزوج بيك هو ما مجربكش. C'est vrai. اذا باين من ال départ لقاك حماره، لا ما نتكواش معاك حيت انا عندي المبادئ، حنا شلوح، مكشي نتكوا معاك قبل. و واخا تكوني كتاكلي المعجون في الصباح. اختي راه حطيته في اي ثقبه غير تما، قلت لا، c'est un privilège، like I wanna تساندر داك القلاوي كامل. Privilège؟ امريكاني باغا تقولي privilège؟ يا المهم c'est انا كنت كان عندي داك. It's like a center. دابا انت فهمتي؟ جاية الميريكان 5 سنين، انت في ميريكان وما فهمتيش بان بالنسبة للميريكاني الا انت فايته 25 عام واقف bouchon ك عندك مشكل. ما Exactement. و le fait que هو كيشوفها إنا مشكل عندك، إنا عقده عندك، حتى حد ما انت ما بغيتيش وحتى حد ما بغاك. Exactement. عاد انا فهمت باللي بعد درت la thérapie، درت شحال من حاجه، فهمت باللي انا كان عندي مشكل في المغرب، كان وقع لي، فهمتي، harcèlement sexuel من العائلة ومن المجتمع اللي كنت فيه. ما كنقولش كاع انا مغربية زعما de base، ما كنعايرش المغاربة عامة شي حاجه، mais انا داكشي اللي وقع لي بزاف، فهمتي، يعني ماشي واحد، ماشي جوج، ماشي ثلاثه، ماشي اربعه، ماشي خمسه. شوفي، نص د المغرب ولاد وبنات عاشوا في حالك. واعمم، النص د المغرب عايش هادشي ديال التحرش من الصغر، ولاد وبنات، باش ما نقولش لكم 99%، رطبتها معاكم باش ما تقولش شحال فيا. اعمم اختي، 90% د المغاربة ولاد وبنات كابرين بالتحرش من العائله. صافي، انا قلتها. ماما ديالها ماشي donc ماشي انا. Du monde de مايا، ملي جبتي les statistiques من le monde ديالي انا. واخا تكالمي عافاك، s'il te plaît، inspire، expire. واخا. المهم هاد الهضرة اللي قلتي هي انا راه صوت سميتو les fréquences ديالي قبيله، راه نص ساعة وانا مجبده كندير داكشي ديال سميتو. تكالمي. Okay. دابا شحال وانتي كتعرفيه قبل؟ كنت كنعرفها قبل 6 mois بحال هكا، كنخرجوا مرة مره. امريكاني يا Pur امريكاني، pur pur. Pur pur، يعني rose. بعينيه زورق بيض، داكشي كامل Irish. ملي كنتو كتخرجوا اش كديروا؟ كتباوسوا؟ كتعانقوا؟ اش كيدير لك؟ اش كديري ليه؟ Normalement ما كنديرو حتى شي حاجه، حيت اصلا de base انا I'm not attracted to him، فهمتي، ما كانش اصلا عاجبني physiquement. Donc انا جوج حوايج في هذا السيد خديتو. علاش؟ باش نجيك من الاخر، c'était pas par amour. انا 25 عام، يعني انا صراحة هذا السيد باش خديتو جوج حوايج: هو لاباس عليه، vraiment لاباس عليه. اللي لاباس عليه غيعطيك، اللي غيعطيك. Exactement، هادشي اللي وقع ليا في الاخر، هزيتو تلقى. Mais exactement، انا كيسحاب ليا c'est que القضية ديال المغربي ولا بحال كيفاش حنا في المغرب، الا كان والديك لاباس عليهم داكشي كيدوز ليه هو. Mais non، ماشي هادشي اللي وقع ليا في الاخر. طلع معايا القلب، c'est que الميريكانيين كيدعولوا على راسهم، كيمشيو يخدموا على راسهم، عندهم ال salaire ديالهم، كيدخلوش في داكشي ديال والديهم. Exactement. ايوا صافي، ما شفت انايا share houses في الهامبتون، شفت هنايا، شفت لهيه، شفت هنا share houses عاوتاني في جيرزي، شفت ما عرفت شنو، شفت ميامي، شفت كاليفورنيا، الديور غنمشي، real estate غنمشي. قلت اويلي، راه شفت اختي بالنقص كاع، ماشي حاجة اخرى، واخا يكون خايب غيكون محشر بعدا. راه تشوفوا زعما راه كاين ما يدار هنا المقدام. تشوفوا شني انا مع بعدا راه غنصور شي حاجه. انا هكا كنت كنفكر. Mais فاش تزوجت به لا علاقه، لقيتك هو اصلا تخيلي معايا كيعطي ديك ال baby blanket هذوك فاش كنتزادو حنا في الصغر، هذوك ال cachets اللي كيعطونا في الصغر فاش كنتزادو، دوك اللي في الغوص. اعثر على بيت العطلات المثالي لك على تطبيق Booking.com. اختر من بين مئات المصفيات واحجز بسهولة. حمل التطبيق اليوم. قسما بالله، je te jure، السطر كنت كينعس بيها وكينعس بالسكاته والحر ما قال لي والو. قولي والله حتى كيدير يا السكيته. حق الله، وما قال لي حتى شي حاجه. اويل عباد الله، اويل اويل. ايه، سمعي سمعي، واحد السيدة حتى هي عاودتها لنا في Patreon. Au fait هي تزوجات به الزواج هادشي ديال المعقول، و en fait لقاتو كيدير صبعو حتى كيشوفها ما كتشوفش، وكيخشي صبعو وكيبقى يتفرج فيها، وقالت لك ما يمكنش. تشهى راجلها. الصدمة الصدمه. انا كنت كنتصور ديما حياتي غنتزوج مع شي واحد اللي انا غنعول عليه، لا انا وهذيك اللقطه. داك الراجل. لا، غتعيش لك واد الهورن Pornhub، غتعيش لك. ومشيت تخيلي معايا، imagine مشينا لل honeymoon البهاماس وجايب معاه ال baby blanket ديالو. قلت ليه اخويا الا شتي مني شي حاجه. لا، قلت لك كدو، اكيد غيكون تا هو عنده 26 ولا 25، ياك؟ عنده 28. جايب معاه مينطو وسكاتو. راه مع جايب غادي للبهاماس وجايبها معاك. واش بغيتي ما ينعش؟ يا ويلي، ماك مسمومه. اويلي، ولكن وتخيل معايا وقع مشكل ودابزنا في البهاماس، دابزنا مدابزه خايبه. واش دابز؟ شرحي لي. المهم ماشي هو في دابزنا مدابزه، اللي دابزنا انه انا كان عندي cumul، يعني فهمتي، ديما كي هذيك ال plan ديال هو كيبكي اصلا. هو داك النوع اللي ما عرفتش امريكاني بحال هكا ولا هو بحال هكا. المهم هضرت مع 20 امريكاني قالوا لي هادشي راه ما كاينش. هو داك النوع اللي كيجيه كيتستريس دغيا، ولد مو، با مبعكيك، واي مشكل كيوقع كيبقى غير يبكي، ما كيعرفش كيفاش يجيري مثلا les émotions ديالو. دابا انا داك النوع اللي emotionally intelligent، كنطير الواحد من المقله، وهو داك النوع اللي مكلخ، كيوقع ليه غير مشكل صغير بحال هكا. انا قلت لكم عندي مش علاش كتغلطوا في ريوسكم؟ انتيا مالك؟ انتيا intelligente ودرتي التزويجه هذه. والله العظيم ما كذبتيش، وحق الله، mais parce que j'avais des raisons، زعما الصراحه باش نجيك من الاخر. raison تخليك تزوجي aussi vite avec un profil que tu ne connais pas. والله. وحده كتبات لك he is just a girl. ويلي، جبتها لاصقه، وحق الله c'est vrai. ومشكل وفهمتي، كتجي من ماما البهامس، وقع مشكل كبير بزاف، كبير بزاف بزاف بزاف، وانا he stepped on my dignity باش كيقول لي انا صح، يعني عرفت بنادم تعييت. ما عمرش واحد يقول لي خرجي من داري ولا خرجي من هاد l'hôtel، انا راه خلصت ولا شي حاجه. apparemment كنسالي ليه الدواء ديالو، هو تيشرب الدواء وما في خباريش. شكون اللي في خبارو؟ في خبار مو وعائلته. داكشي علاش ما في خلاو خباريش. يتزوج بك حبيبه، داكشي علاش قالوا ليه okay fine you okay، صافي. بقاو كيفكروا واش وهي شافت باه، قال لها خليه يتزوج بها. واو، خبار كتهضري اللي قلتي انتيا، خدات ليا 5 شهور باش نفهمها. هادشي قلتي كتقولي كامل فهمتي طياره، انا خدا لي 5 شهور باش نفهمو. حبيبه، حيت بغاو، c'est un bébé، donc بغاو يديروا ليه خاطرو، وقال لهم I wanna marry her، وما يقولوا ليه، شافوا الدواء وشافوا الزكاته والمعطى، قالوا ليه مغربيه. مشاو سولوا شويه على المغربيات، قالوا لا، صبارات صبارات، المغربي تقدر كاع تخرج تخدم عليه وداك الشيء وغتصاوب ليه ما الفطور. كنخدم على راسي، ما كنخدمش عليه. ايوا غادي يفكروا au moins غتصاوب ليه الفطور وغتحطي ليه يفطر معاك، فهمتي؟ شنو هو؟ والله لا شمو بالله، ولي تطيب تيغسل الماعن مع راسو، ما كنطيب ليه ما حتى شي حاجه. زعما من الاول ما مصراش عليا، كنقول له بغيتي ال ménage، les toilettes، جيب الخدامه هي اللي تكلينيهم، انا ما ديما ندير لك، انا ندير داك الشيء، ولكن كون كنقول هادشي ما لايقش في ميريكان، هاد العقليه اللي عندك ما لايقاش اصلا. كلك في مخك ما عندك حتى علاقه ب l'esprit américain. Déjà tu te maries avec un mec en 5 mois، عمرك ما وقعت بينك وبينه شي حاجه، عمرك ما شفتي سروالو كي داير، كيقيطن ما كيقيطنش، لقيتيه ما كيكويش. بغيت غنقول لك الا كياخذ الدواء، ما اين نوع د الدواء؟ خاصك تقولي لي اين دواء كياخذ. Antidépresseur. Ça dépend، كاينين des molécules اللي كيقتلوا complètement la libido. C'est vrai. يعني ما غيقيسكش وما غاديش تباني ليه اطلاقا attirante حيت كطفي ليه نزيدك واحد الحاجه، من الاخر مشيت مع واحد اخر، مشيت مع واحد من جوج، ثلاثه، اربعه، في الاخر جاني HPV، voilà، او هاد HPV ما عارفاش بالضبط منين جاني، يقدر يكون منه هو، يقدر يكون واحد اخرين، je sais pas. حيت بلاتي عافاك، donc انت تزوجتي بهذا السيد، مشيتو للبهاماس، نوضتوها صباط، جرى عليك من l'hôtel، بقى فيك الحال، جلستي نعستي، كينعس بسكاتو بالماطا ديالو ديال السبيطار اللي تزاد فيه، مزيان، okay. من بعد ملي ما لقيتيش اللي كردك وانت تصاحبتي مع شي حد اخر كردك، هذاك اللي كردك نعستي معاه sans protection، ياك؟ لا، بال protection، كل هذاك اللي كنعرفو بال protection. HPV ما كيتفاهم protection pas protection، كيلصق. خاصكم تعرفوها. بعدا كاينين بزاف الانواع ديال ال HPV، mais généralement كاين 200 types. D'accord، et donc هو ساق لك الخبار تكويتي مع شي حد اخر ولا باقي؟ لا، non. حنا اللي ساقين لك الخبار، حنا المغاربه كاملين سقنا لك الخبار. وراه pour هاد les raisons كاملين اللي كاينين راه بلاتي، ودابا انت بهاد الحراره اللي فيك كليتي الحلويات مع داك اللي لصق فيك ال HPV، عجبك الحال بعدا في الحلويات؟ باقي عرفتي راسك كيعجبك ولا باقي ما عرفتش راسك كيعجبك؟ انا عرفت. عرفت راسي ضيعت راسي بزاف، وعرفت راسي علاش كيقول المراة ما تتكوش تحماق، شي شوية كيطر لي visible. المشكل دابا انت مكويه ولا مكوياش هاد الساعه؟ اش طاري في السيمانة اللي دازت؟ هاد الطاقة واش حيت مكوي ولا حيت ما مكوياش؟ آه، مازال مازال. سيري تكواي ورجعي طلعي عاودي لي تتكاوي. اه لا لا، yeah it's المهم، voilà هادشي المهم ما عرفتش دابا شنو ندير. غتطلقي، ودابا المشكل دابا انت الوراق دايراهم عليه على حسابهم annuler الله ولا باقي ما يعطيك. annulé همش؟ آه، الوراق دابا انا اللي مصبرني الوراق. واش هو annulé؟ شوفي، راه هاد ولد الحرام هذا شي هذا هذا هادو بالضبط اللي كيبان لك vraiment هكا baby style، baby boy، قسما بالله فيهم واحد السم destructeur. oui صح، كنحس بيه كيدبز معايا بحال شي مرا ماشي بحال شي راجل. Justement. Exactement. كاينين deux énergies، وعاد l'énergie ديال عطيني هادي، عطيني عطيني، الدري صغيور. Exactement، كيجي كينعس لي فوق فخدي كل ليلة بحال شي وليد صغير. واش انا معايا راجل باغي انا نمشي عنده نتكا حداه نتفرج وتيجي بحال شي وليد. الاختيار سير تخراي، انت اللي درتي هاد الاختيار الحقير او كاين شي Exact. وصافي انا مشكل داكشي اللي وقع وبدا شوية ديال ال abuse، emotional abuse، بدا شوية ديال الضرب والخبيط، وكلشي مسجل عندي. انا كنوجد ال dossier من دابا توقع عندك ما نعقلش عليه. عندك شي witnesses على هادشي؟ عندي في البهاماس. البهاماس ماشي امريكانيين. وعندي. Plus vous apprenez votre discours par cœur, plus vous gâchez votre présentation. Voici comment entraîner votre élocution. ندير كلشي مسجل. واخا عندك Donc كلشي مسجل، خاصك un dossier solide. سيري اختي تشاوري مع شي محامي او محاميه. وباش نقول واحد القضيه، الا تبعتي هذا المسار ديال ال abuse اللي كيدير لك، خاص يكون عندك نفس طويل والفلوس صحاح. بصح donc انت شنو الصراحه، قولي لي نصيحه، واش نكمل معاه هادشي؟ حيت انا مازال ما فايليتش حتى شي حاجه. ما غديري حتى ما غتفايلي حتى وزه. النصيحة اللي غادي نعطيك وشديها مزيان، غتمشي تكالماي، دخلي لامازون، شري الالعاب ديال الكبار. عندي واحد ثلاثة مزيانين. سيري شري ثلاثة اخرين، سدي الطرابي كاملين حيت مجهده، وخدي شوية الدواء حبه دابا، تاخدي حتى شي antidépresseur باش تكالماي، باش تولي كنفكر في ديك Xanax ولا شي حاجه. حتى سيري انا عند كنفكر فيها. اختصاصي، سيري عند دكتور، قولي لهم هذاك médecin de famille، يا قولي je me sens pas bien، ما كنعش مزيان، ما هادي ما هادي، باش تكالماي شويه. تكالماي مع هاد السيد، تكالماي. ياك تزوجتي باش تزوجي، ما تزوجتيش طمعا في شي حاجه. لا، تزوجت باش نقاد la situation mais de base. Mais دابا فاش كنعيش هادشي جاني النية ديالك هكا ça va pas fonctionner. خاصك تعرفي بان ملي غيعيطوا لكم l'interview غيطيروك في السماء، غيطيروكم في السماء حبيبه. خاصك تعرفي بان هاد الوقت هادي l'immigration ولاو صعاب اكثر من القياس. لا، ولكن هادشي من جهتي انا، من جهتي هو كلشي يلاه la vie rose وكلشي زوين. Ne sais pas، حيت ملي غادي يعيطوا لك، مازال ما عيطوش لكم l'interview، ياك؟ مازال ما فايليتش اصلا، مازال اصلا ما دفعت لا dossier لا شي حاجه، parce que مع هاد ال mémo اللي طلعت. مازال ما فايليتيش على الزواج، على الوراق، على الزواج. ايوا حبيبه، سيري طلقي وسيري قراي قرايه اخرى، سيري ديري شي études اخرين. شي اللي كنفكر فيه. حيت اي زواج ولا كيدار بالنية الغير الصحيحه، les هادوك الناس ديال l'immigration ولاو كيطيروهم. شحال هادي كانوا كيطيروا، دابا ولاو pire. عرفت، مع هاد خونا الزوين اللي كاين دابا زير القضية بزاف. وغادي يبقاو يسوسوك بالاسئلة وغيشدوه وغيعيقوا بانكم غير متوافقين، وغيقول لك سيري حتى شي نهار. اختي، انا بالنسبة لي من حدك مازال ما فايليتيش، ياك؟ سيري ديري بعدا دفعي شي ديبلوم واحد اخر، سيري قراي شي حاجة اخرى، ياك؟ باش تبقاي légale، طلقي من هاد خونا هذا. En plus الا تزوجتي به c'est très rapide، ça va prendre نصيحتي لك سيري تقيدي في l'université باش تبقاي étudiante بعدا، من حدك باغا تبقاي في. تقيدت، دفعت واحد شي حاجة كيقولوا لها OPT باش يعطوك 12 شهر تبقاي هنا légale، ما عندك لا مشكل لا جوج مع الدوله. وما تعاوديش تجوجي بشي نيه اخرى من غير نيه المعقول، حيت ولاو كيطيروا في هذا الشيء، واكره حاجة عندهم هي يعيقوا بهاد الجواجات اللي على l'intérêt. D'accord, OK. هذه نصيحتي لك. انا خونا دابا بقى بحال هكا، ما عمر غيتبدل. سيري يعني طلقي، هادشي اللي كاين. سيري طلقي نهار اثنين، راه فالي راسك c'est très rapide، puisque لا تزوجتي c'est très rapide. تفرقي من هاد السيد عافاك، annule tout ça، annule ce mariage. احسن حاجة درتي هي ما فايليتي. مازال، parce que ما عرفتش شنو كان. غندير؟ الا فايليت غتولي القضية محسوبة في عليه. الدوله. محسوبة عليه، فهمتي؟ مازال دابا كله محسوب على راسي، دابا انا محسوب على دابا tant que tu es étudiante ومازال ما فايليتيش الاوراق على حساب الزواج ديالك، annule ton mariage، الله يرضي عليك، سيري شدي في قرايتك وخدمي المعقول. بصح ولا العائله اللي عندي حتى هي toxique. On s'en fout. بزاف. toxique. ما بين واش ما كاين بين الناس. واش كاينه شي وحده ماشي toxique دير تزويجه في حاله ديال l'âge de 25 ans؟ واش نتوما ما بين الناس اللي دفعوني انني نمشي نختار شي حاجة ما بغيتهاش، parce que كانوا بزاف toxiques، وقلت بلاتي نجي نقرا. علاش ما جيتيش استشرتي معايا انا؟ ما كنتش كنعرفك تماك، والله العظيم كنت كنعرفك. عرفتي شنو؟ مشيت كنهضر مع ال thérapeute ديالي وقال لي وانت بديتي هادشي كملي، وراه باينة فيه درويش وامريكاني تا هو. ديالك امريكاني وما قالش لك légalement ça ne fonctionne pas؟ impossible، impossible. ما قالش لي داكشي، قال لي هو غير صبري معاه بحال شي وليد صغير، راه غادي يدوز كلشي مزيان. mais اقود حاجه في والله. الوراق هي تكون النية ديالك انك نيه بغيت نصوب ma situation، mais jamais، mais كانوا غيطيروك في السماء. عرفتي، راه عندك الزهر ديال الحجر اللي طلعتي معاه. وتخيلي معايا ولد الحرام، فاش مشينا للبهاماس انا مشيت بالوراقي ديالي باش دخلت، انا كنقلب على الميساجات ديالو. كان ولد الحرام قال لمو انا عندي ticket نرجع غير بوحدي، راه ما فخبارش بلي ما عنديش، راه ما يدير شونري ما يمكن. هذيك فاش قريت بحال صرفقتيني من هنا ومن هنا. اش قال لمو؟ قال لمو، هادشي كله مصور عندي خديته، قال لمو راه عندي غير تيكيتات ديالي، حيت انا كنخلي يتكلف كلشي financièrement، ما كان حتى بزقه. كنقول لهم المدرسة ديالي كنخلص ال loan ديالي، ما عنديش، وانا غير كنخبي من التحت. قلت له شوف انا راه واش قال مو راه عندي غير التيكيته ديالي من البهاماس لنيويورك غير بوحدي. قالت لي واش هي في خبارها؟ قال لي لا. قال لها وسيري، وقال لها وسير سير قول عليها باش تعرف بلي راه ترجع بوحدك. ما عرفتش انا كامر كان بغا يدير ليا. كتخربقي. وفاش كنت داخله هنا الميريكان، وجاب الله ما سولنيش خونا، قال لي غير عطيني ال I-20 ديالك، عطيتو ليه. قال لي صافي زعما have a good flight. درنا ال pre-check-in من البهاماس. فاش هضرت مع ال lawyer قال لي عندك الزهر، راه كان يقدروا يشدوك يتعكسوا لك اكبر تعكيسه، انت مزوجه ودايره راسك بحال داخله لهنايا student، يعني بحال هاربه. لا. ده ما كتلعبي ب la loi، واش فهمتي؟ كتفلي على القانون. بصح. عرفتي راك خاطرتي واحد يا اختي هاد الزعامه. وانا c'était ma décision، لا بغيت نمشي للبهاماس، بغيت البهاماس ويلي. les États-Unis يا بنتي، وانت راه كتروني. كنرون بزاف بصح، parce que c'était زعما من الاول wrong decision to be with him. Tu as le choix، تخرجي على حياتك ولا tu récupères une vie معقوله. انا بالنسبة ليا tant que ما درتي في الراجل ما يتحرق، tu dois annuler ton mariage ومشيتي تزوجتي بلا ما تسولي محامي en tant qu'étudiante كيفاش خاصني نقدر ندير تزويجه قانونيا دايزه. ما درتيش هادشي، ياك؟ ما درت حتى شي حاجه. كان عندي مشاكل في الدار، كان عندي مشكل pression ديال القرايه، ديال الخدمه. واحد النهار بان لي هو خونا اصلا بحال داير بحال شي مرة كنخرج معاه كنضحك معاه، قلت انا ماشي مشكل، راه يقدر يصدق باش نتزوج معاه. عمرو ما نعس معاك، ياك؟ اويلي si نعس معاه، mais ما قدر ما غير ما جوج. j'étais vraiment vierge. كان علي انا نمشي مع واحد اخر وانا مزوجه به، ما قداش الغرض. ما قداش الغرض. اش كان كيطرا؟ كيموت؟ زعما اصلا. كيوقف وكاين شي بركه، ولكن داكشي ما ça marche pas، même pas 5 seconds، imagine 5 seconds. وكيقول لك هيت wow، قلت لك wow، وكيحس راسو ما عرفت شنو دار، وانا قلت كنشوف تنقول او صافي او. نصيحتي لك، سمعي النصيحة اللي غنقول لك، واي وحده كتفرج فيا اللي جاية الميريكان، جيتي étudiante، جيتي touriste، جيتي اي حاجه، ما كنجيوش ونتزوجوا. اما عمركم ما ديروا شي خطوة في هذه البلاد السعيدة بلا ما تاخدي un conseil من عند un avocat، لان un avocat هو اللي يعطيك الطريقة الصحيحة باش ما تخرجيش على راسك، d'accord؟ surtout في الظروف الحالية وبهذا الشيء اللي كان دابا، على اي حاجه، ابسط حاجة كتروفولي. donc ما ديروش الاغلاط. محامي تخلصيه ب 250 دولار يعطيك اش خاص، شنو هي الطريقة سميتو، وراك عايشه في هذه البلاد السعيده. ما تبقى دابا. شوفي، نصيحتي لك، غدا الصباح دخلي لشي site وخدي consultation مع محامي، شرحي للمحامي هادشي انك étudiante وبان هاد الجوج ما بقاش بغيتيه، comment on va faire باش انت ما تاثرش لك الوراق ديالك في l'immigration. بصح هادي يقدر اي لقطة يشدني من ديك اليد اللي كضرني، هادشي اللي واش سمعت. انت جاية étudiante وانت تزوجتي، فهمتي؟ ما كنديروش. je sais que كاينه شي حاجة خاصها شي، je sais que c'est pas aussi easy، mais خاص عندها تخريجه قانونيه. ما نقدرش نقول لك بالضبط حيت ما عنديش الكلمات القانونيه، ولكن قانونيا ما كان كنتي étudiante ما كتجيش وغادا هكاك غنمشي نتزوج من ديتي راسي ولا غادي نمشي نتزوج من ديتي راسي، غديري راسك مشكل. OK, donc غدا الصباح عيطي المحاميه، سوليها ب les détails على comment tu peux arrêter ce mariage بلا ما يتاثروا لك الاوراق ديالك. Heureusement اللي ما فايليتيش. عرفت كان واحد الحاجة سميتها VAWA, yeah. ما عندكش les éléments كاملين باش تدفعي لل VAWA، ونعاود لك ال VAWA خاصك ليها هادو وخاصك يا بنتي الصبر. صاحبتي normalement دايره، ولكن راه كان كيسلخها. صاحبتي راه كان كيسلخها راجلها، راه كان تيخبطها ما حيت. VAWA يقدر يكون غير عايرك وسجلتيه كيعايرك، سمعوه الجيران كيعايرك، وغيعطيوك التاكيد انه عايرك وصافي، ولكن انا خايفه، والدي لاباس عليهم بزاف. Mais j'ai une question: واش عندك اوراق باش تدفعي لهذا الشيء؟ عندك الخاطر باش تجلسي في ميريكان à une date personne ne sait, surtout في الظروف؟ واش ما فهمتش؟ ومازال ما فايليتيش الجواج ديالك، دابا غتفايلي وتحطي ال VAWA، c'est du خربقت، شنو خربقتها؟ خلا واحد ال attorney كنت هضره، قال لي خربقتي، خورتيها، كان عليك تسالي قرايه، دفعي، تزوجي، دفعي الزواج ودفعي تفايلي. انت سيرتي قرايه، مشيتي سافرتي على برات ميريكان. الزواج n'importe مع n'importe qui، حيت دابا ملي غادي يجيو بحال والو مو باه، منين تنوضي تدعيه، اجي نقول لك، ملي والديه عندهم الفلوس، ملي غتجي تدعيه وديري محاميه على انك عندك الضرر، غادي يحطوا الوريقات، يقول لهم من النهار الاول ولدنا راه عنده هاد الاضطراب، ولدنا راه مريض عقلي اصلا. وانا ما خباريش. هما غيبداو يسولوك واش النهار الاول عرفتي كينعس بسكاته، النهار الاول عرفتي كينعس بالمانطا ديال les bébés باقي ما باقي. والدواء والدواء. النهار الاول عرفتي الدو بديت ترجعي في حالك، مشكل خور ثاني، يقول لك انت اللي كتابيوزي. بصح يقدر كلشي يتقلب عليك دقه واحده. داكشي علاش ما كنحاولش نقول حتى شي حاجه دابا، كنحاول غير نجمع ال gather evidence وحده. ما فايليتي للزواج، لا ما فايليتي التوزه. انا بالنسبة ليا دويت معاك، سير تخرج، دويت معاك، غنبقاو نعاودو الهضره. عمرك ما تعاودي تحطي النية الغير الحسنة في الزواج، لان غيعيقوا بك وغتدمر لك حياتك. الزواج اللي كان خاصو يكون بالنية الصالحة والحقيقيه وسميتو بان vraiment vous vous aimez. بصح والله، يعني شنو بالك انت خونا هذا مريض؟ ياك مريض؟ غنسولك اخر سؤال، شنو بالك خونا؟ انت مريضه، انت مريضه. انا مريضه النيت اللي انت مريضه، انت مصوتي ومسلسعه وخاصك الدواء وخاصك la thérapie وخاصك يمكن كاع تنعسي شي شهر في شي بلاصه، في شي facilité، تكالماي. ما يمكنش، راه واحد l'énergie عندك راه incroyable او. ولكن voilà، هو راه ما كيحسش بهذا الشيء وانا ما كنلقاش معاه، ما عرفتش والله. حس حتى بالرجوله ديالو، هو ما اصلا ما عارفش راسو واش راجل ولا bébé، ما فهمتش. بقى لي غيحس بك انت. انت حاسه براسك اللي بالك تديري عليه هو وانت شفتي راسك؟ لا، انا عارفه راسي، عندي انا مشاكل بيني وبين راسي، ماشي ما انا عارفه راسي بلي زعما I'm not saying I'm لا، I'm sorry، باش تجي ميريكان وتزوجي بواحد فحال هكا في 5 شهور ما عارفاش حتى واش راجل ماشي راجل، لا. I'm paying for that now، كنخلص مونطان والله. سيري سولي محاميه مزيانه على هادشي، نساي داكشي اللي كتخربقي فيه، انا بالي ما شادش. سيري عاودي من الاول الافكار ديالك، صافي. Maya, thank you so much. Thank you so much. J'apprécie vraiment. Bye bye. Bisous, bisous, bon courage. ما غاديش يعجبكم ال live الا ما تعصبتش، ياك؟